السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى يا ربي يلقاكم هاد la vidéo بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غتكون الوصفة ديالنا حلوة الرخامه بشكل بريستيج وجديد. نتمنى يا ربي يعجبكم هاد الفيديو وما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم والتعليقات ديالكم. اول حاجة كنبداو بها وهي كاوكاو، كندخلو مباشرة يتحمر. غادي ناخذ الشوكولات. بالنسبة للالوان كتبقى اختياريين. في هاد la commande غادي نخدم باللون الاسود والابيض. غادي نحتاج العسل. بالنسبة للقوالب ديال السيليكون كتبقى اختيارية في الاشكال. هنا من بعد كاوكاو ما تحمر كنزول ليه النصف ديال القشرة، يعني كنزولو النص والنص كنخليوه بالقشره وكنسفوه وكندوزوه مباشرة لل hachoir. كنهرمشوه على هاد الشكل، ما كنطحنوش كامل كما شفتوا، غير كنفرشوه. غادي ناخذ bol وغادي نضيفو ليه الكاوكاو وغنضيفو ليه مباشرة العسل. كنوضعوه بشوية بشوية حتى كيجمع لنا الخليط ديالنا، ما كنضيفو حتى شي اضافات. غير جربوها وردوا ليا عفوا في التعاليق. هذا هو الشكل اللي حصلت عليه. هنا غادي ناخذ الشوكولا. غادي نصور لكم هنا باللون الاسود و نفس العملية راني كررتها في الشكل الثاني اللي خدمته باللون الابيض. كناخذ السيليكون ديالي وكنوضع الشوكولاتة على هذا الشكل هذا. ما تنساوش البنات تغطيو الجوانب ديال ال moule الشوكولات. علاش كنقول لكم هاد العملية؟ باش ملي تجيو ديموليو الحلوة ديالكم من بعد ما تبرد ما تهرش لكم من الجوانب. ها نتوما من بعد ما خرجتها من الثلاجة غيبانوا لكم واحد الجناب خاويين راه ما وصلهمش الشوكولات. كنعاودو نسوديوهم بالشوكولات. هانتوما غتشوفوا الطريقة كيفاش. المهم البنات هذا الفيديو راه مختصر كيشرح لكم الطريقة كيفاش. غير تبعوا لاخر الفيديو باش تحصلوا على حلوة ناجحة 100%. على هذا الشكل هذا كنسودي. بالنسبة للثمن ديال هذا ال moule البنات، هنا نبغي نفيدكم في الاثمنه. هذا ال moule هذا راه ما كيدخلش الفران، كيخص غير الثلاجة، راه الثمن ديالو ما كيتجاوزش 15 درهم. هنا من بعد ما بردت ليا او برد ليا الشوكولات كنوضع الحشو لداخل على هذا الشكل هذا، كنثبتو وكنولي كنوضع الشوكولات من الفوق على هذا الشكل هذا بواحد الطريقة متساوية. كما كتشوفوا هنا غنعاود نخبط ال moule السيليكون هنا باش الشوكولاتة يوصل لينا للجناب ديال ال moule. كما كتشوفوا هنايا رانا عمرت تقريبا المولات كاملين اللي غادي نخدم بهم، وهذه هي النتيجة اللي حصلت عليها وكنقول لكم بالصحة والراحة.